الدرس اللي كدوز في الفرد الاولاني ديال الدوره الاولى 2018 2019 2001 ديما عندك في الامتحان الوطني. حنا مثلا اليوم اخوتي غنصحوا لك المحلو الاول غيكون عندي زيرو، يعني ما قبل ما نبداو اخوتي مع الامتحان ديالنا من الشكل 3 ديال النقاط على الدرس ديال لا فيتاس لا رياكسيون. يعني العنصر الاولاني ديالنا كنعرف عليه 2 ديال المعلومات، كنعرف 100 سكوند. هنايا تلميذ كنتبع معايا الاول ديال الشرح قلت لكم راه هادي ما بين الزيرو ما بين 50 وزيرو، والافصول ديالها شحال عندي هنا 119 كادو. هاد 3 نقاط كلها كادو. الدرس ديال لا فيتاس لا رياكسيون كادو في الامتحان الوطني، وراه العام دغيا غادي يطير، دغيا غادي تلقى راسك غدا كاع لي بريبار دير عينك على ديك المدرسه ولا ديك الخدمه اللي باغا انت من ورا البكالوريا ديالك وبدا. السلام عليكم خوتي، دريس دوت فيديو جديد ان شاء الله. الفيديو ديالنا اللي ما شاء الله مع الدرس ديال سويفي ديال ترانسفورماسيون شيميك لا فيتاس دو لا رياكسيون، درس ديال التتبع الزمني ديال التفاعل، السرعه ديال التفاعل. عرفتي درس مهم لك بزاف بالنسبه للامتحان الوطني، وهو الدرس اللي كدوز في الفرد الاولاني ديال الدوره الاولى. مهم علاش 2016 2017 2018 2019 2021 هذا الدرس هذا ديما عندك في الامتحان الوطني. فيزيك والشيمي في الامتحان الوطني 20 نقطه مقسمه على 12 نقطه على الفيزيك، 8 ديال النقاط على الشيمي. هاد 8 ديال النقاط ديال الشيمي كتكون على 3 ديال النقاط على لا فيتاس ديال لا رياكسيون. يعني ماشي على وديت الفرد الاولاني ديال الدوره الاولى اللي كدوز فيه اصلا هاد الدرس هذا، لا، بل على وديت الامتحان الوطني. هاد الدرس هذا انت نهار الامتحان الوطني غتلقى عليه 3 ديال النقاط. غنقسموا الدرس ديالنا خوتي على 2 ديال لي بارتي. فالبارتي الاولانيه غندويو على الدرس بصفه عامه، غندويو على الفقرات المهمين فيه كاملين، وغنصحوا فيه نيت امتحان وطني راتراباج 2019 اللي كما كيبان لكم اخوتي تما نيت من خلال السلم ديال التنقيط ديالو. الا جمعنا السلم ديال التنقيط غنلقاو عليه 3 ديال النقاط. كما قلت لكم اخوتي هذا الدرس هذا راه مهم لك بزاف بالنسبه للامتحان الوطني. وفي لابارتي الثانيه ان شاء الله غادي ندويو فيها على الحالات الخاصه ديال الدرس هذا، ونصحوا فيها مجموعه ديال الفروض الخاصين بالدرس ديالنا. وكبدايه انا خوتي نبداو بالتعريف. لا ديفينيسيون غنديروها غير على بدايه الفرد. بزاف ديال الاسئله في الفرد كيطلبوا منكم التعريف ديال لا فيتاس لا رياكسيون، واللي كتسمى ايضا بلا فيتاس فوليميك. بكل اختصار هي كميه الماده اللي كتظهر ولا اللي كتختفي ديال واحد العنصر ما في التفاعل ديالي بدلاله الزمن والحجم ديال التجربه. لا فيتاس فوليميك كوريسبوند à la quantité de matière formée ou disparue par unité de temps et de volume. نديروا التعريف ديالنا ونديروا واحد المثال نفهموا منه لا رياكسيون والطريقه ديال الحساب ديال لا فيتاس لا رياكسيون. واصلا هذا هو الهدف ديال الدرس ديالنا كامل. نبداو على مولانا. الو خوتي كما قلنا بالنسبه للتعريف ديال لا فيتاس فوليميك ديال واحد التفاعل كيميائي قلنا كتمثل لنا لا كونتيتي دو ماتيير كميه الماده فورمي اللي كتكون او ديسباري او اللي كتختفي باغ انيتي دو طون اي دو فوليم، يعني كتمثل لي كميه الماده اللي كتظهر ولا اللي كتختفي بدلاله الحجم والزمن. اوكي دريس لخص لي الدرس وقول لي انا باش مطالب نهار الامتحان الوطني. حنا مثلا اليوم اخوتي غنصحوا نيت راتراباج 2019 كما كيبان لكم في الراتراباج 2019 كيعطيكم هذا الشكل هذا. هذا الشكل هذا كيمثل لك التطور ديال التفاعل الكيميائي. كنراقبوا كميه الماده ديال واحد العنصر في التجربه ديالنا. بيان سور كميه الماده ديال واحد الناتج غتبقى كميه الماده ديالو غادا وكتزيد. فكره بكل بساطه خلطت الماء مع السكر باش ننتج مثلا المحلو. الا بديت انا كنراقب كميه الماده ديال المحلو الاول غيكون عندي زيرو، يعني ما غيكون عندي والو، وغتبقى كميه الماده ديالو غادا كتزيد مع مرور الزمن. كل ما كنخلط الماء مع السكر كيتنتج لي هنا الماء الحلو. هذا الشيء هذا بكل بساطه. هذا الشكل اخوتي اللي عندكم هنايا هو الشكل ايضا كيمثل لي نفس التجربه او نفس الحاله اللي كتعطاني في الفرد ولا في الامتحان الوطني. كما قلت لكم حنا في الفرد ولا في الامتحان الوطني حنا مطالبين بحاجه واحده وهي نحسبوا العنوان. شنو هو العنوان؟ لا فيتاس فوليميك ولا نقدروا نسميوها لا فيتاس دو لا رياكسيون. وكما قلت لكم اخوتي غيعطيك هذا الشكل هذا وغيطلب منك تحسب السرعه ديال التفاعل في واحد اللحظه ما. العلاقه اللي كنعتمدوا عليها هي العلاقه الممثله هنايا اخوتي عندنا. هاد في هذه كتمثل لي لا فيتاس فوليميك السرعه ديال التفاعل ديالنا. هاد في هذا هو الحجم ديال المحلول او ديال التجربه ديالنا. وعندي هنايا اكس على تي. هذا كيتسمى كنا قرينا في التاسعه كيتسمى بمعامل موجي كويفيسيون ديريكتور. قلنا اخوتي هاد في هذا اللي تيكون عندي باللتر هذا تيمثل ليا الفوليم دو لا سوليسيون. قلنا اخوتي دي اكس على دي دو تي هذا المعامل موجه ديال هذا المنحنى اللي عندنا هنايا. هذا الشيء اخوتي غنفهموه مزيان في المثال ديالنا. هذا كنسميوه شنو؟ الكويفيسيون ديريكتور. الوحده ديالو اخوتي على حسب الوحده ديال هذا الاكس وهذا التي. هذا الا كان مثلا هذا بالمول وهذا بالسكوند غيخرج لي هو بالمول على السكوند. وكما قلنا اخوتي لاحظ معايا مزيان كنا قرينا اخوتي هذه من السابع حنا كنقراوها. واحد مثلا على 5 أس 2 الا طلعتي هذا الاس 2 الفوق شنو غتولي؟ غتولي هي 5 أس ناقص 2. بكل بساطه مثال اخر الا قلت لك اخوتي مثلا 1 على 3
هاد 3 ما عنده والو في الاس. يعني شحال عنده في الاس؟ عنده هنا اس واحد. الا طلع لي الاس غيولي 3 اس ناقص 1. هاد الشيء علاش قلنا. لاحظ معايا انا الفوق شنو عندك الوحده، عندك المول. يعني هاد في باش غتكون بالمول. لاحظ معايا هاد في هذا فين كاين الوحده ديالو اللتر كاينه في المقام. قلنا ملي غادي نطلعوها الاس ديالها غندير لها 1 ناقص 1 ديال انها اصلا كانت في المقام. يعني اش غيولي ليا مول، وهاد اللتر ملي طلع الفوق ولا لتر موان 1، وهاد السكوند ملي غيطلع الفوق غيولي السكوند موان 1. هذا ما كيعنيش انه ديما كيكون عندي بهاد الوحدات. ممكن هاد الحجم مثلا بعض المرات في الفروض كيعطيوه لكم بالمتر مكعب. ديك الساعه غادي تقول لي الوحده ديال في هي المول، ومتر اس ناقص 3، حيت متر اس 3 ملي غطلع لي الفوق غتولي اس ناقص 3 سكوند موان 1. مثلا كميه الماده ماشي ديما كيعطيها لي هنا بالمول، ممكن يعطيها لي بالميلي مول. داكشي اللي غيخرج لي في غيكون بالميلي مول، لتر موان 1 سكوند موان 1. كان مثلا هذا الزمن مثلا بالمينيت غيكون عندي مول، لتر موان 1 مينيت موان 1. يعني على حسب الوحدات ديال التجربه ديالي كتخرج لي الوحده ديال هاد لا فيتاس فوليميك. كان واحد لا فيديو عاودت معكم فيه مزيان الوحدات. في حاله طلب منكم التحويل غتلقاو في اللين ديال الديسكريبسيون لتحت. كنت درت لكم في رابيل ديال اولى بكالوريا كامله، والفقره ديال الوحدات في داك لا فيديو مديطاييه مزيان. انا دابا نفهموا التجربه كما قلنا خوتي بكل اختصار. غيعطينا هذا الشكل هذا في الفرد ديالو، وفي هذا الشكل هذا خوتي غيطلب مني نحسب انايا مثلا السرعه ديال التفاعل في واحد اللحظه ما. يكون مثلا السؤال ديالي في التمرين هذا كما كيبان لكم اخوتي نيت في السؤال ديالنا شنو طلب مني. قال لي كالكيلي لا فيتاس فوليميك ا تي ايكال 0. حسب لي السرعه ديال التفاعل ديالنا او السرعه الحجميه في اللحظه تي كتساوي 0. هنا تسولني اول سؤال غيجيك في راسك، وهذه اهم جمله في الفيديو ديالنا. علاش ادريس بالضبط اختاريتي اللحظه 0 وما اختاريتيش مثلا اللحظه 1 ولا 2 ولا 3؟ شوف لي المماس في اين اللحظه كاين. المماس كاين عندي فين؟ في اللحظه 0. ها الشكل ديال التجربه ديالنا، ها كميه الماده ديال داك الناتج، ها المماس فين كاين، ها الطونجونت فين كاين. كاين المماس في اللحظه 0. واش معنى هذا؟ باللي ممكن انا في هذا التمرين هذا مثلا نحسب مثلا لا فيتاس فوليميك مثلا في 5 ما نقدرش، خاصو يكون هو داير لي المماس في اللحظه 5 عاد نقدر نحسب. علاش؟ لان في هو الحجم ديال التجربه ديالنا تيكون عاطيه هي في التمرين. مثلا حنا خوتي ناخذ مثلا هذه التجربه هذه ديالنا غناخذ فيها مثلا الحجم في كيساوي مثلا 150 ملي لتر. هذا الحجم محلول، كنمشي كنقرا التمرين كنجبد الحجم ديال التمرين ديالنا. المشكل فين كاين؟ في هاد دي اكس على دي دو تي. هذا المعامل الموجه منين كنجيبو من المماس في ديك اللحظه اللي هو طلب مني نحسبها. قالوا خوتنا الاولين بالمثال يتضح البرهان. تبع معايا مزيان اخوتي كي غندير نحسب انا لا فيتاس فوليميك في هذه اللحظه 0 وانت غادي تعممها بصفه عامه. اول حاجه غنكتب اخوتي وهي العلاقه. غنقول لي اون سي كو نعلم ان في دو تي كتساوي 1 على في دي اكس على دي ديال تي. حتى دابا مزيان قلنا اخوتي هذا في هذا تيكون واجد عندي انا في التمرين. فين المشكل عندي؟ هو هاد دي اكس على دي دو تي. كيما قلت لكم اخوتي الكويفيسيون ديريكتور ديك اللحظه مثلا الكويفيسيون ديريكتور في اللحظه تي كتساوي 0. اش كي غندير اخوتي؟ غندير التعويض العددي. غنكتب لي في ا تي كتساوي شحال؟ 0 كتساوي ليا 1 على في. هنا واحد الملاحظه مهمه، هذا ما غيبقى سميتو دي، غيولي سميتو دلتا. ملي كتحدد هنا اللحظه نهار الفرد ولا نهار الامتحان الوطني ولي تسميها دلتا اكس على دلتا تي. في اللحظه تي كتساوي شحال؟ 0. قلنا في اخوتي هو الحجم، ها هو عندي في التمرين واجد، وفي اي فرد وفي اي وطني يكون الحجم واجد يعني ديال التجربه. كي ندير نجبد الكويفيسيون ديريكتور من هذا الشكل هذا. قلت لكم اخوتي هذا الكويفيسيون ديريكتور كنا قريناه في 9 كيفاش كدير تجبد المعامل الموجه ديال واحد الداله سواء خطيه سواء تالفيه. في 9 كنا قرينا اخوتي الطريقه. قلنا اخوتي مثلا في 9 قرينا كيعطيني مثلا الاستاذ مثلا واحد الداله خطيه هكا كيقول لي جبد لي مثلا المعامل الموجه ديالها. كنا كنسميو اخوتي في 9 اش كنا كنديروا؟ كنا كناخذوا جوج ديال النقاط. كنا ديما تناخذوا هذه النقطه هذه وكنا كناخذوا الاصل ديال المعلم لانه باين الاحداثيات ديالو 0 0. شنو كنا كنديروا؟ كنا كنديروا الاراتيب ناقص الاراتيب على الافاصيل ناقص الافاصيل. يعني 6 ناقص 0 على 2 ناقص 0. شحال تجيني ناقص 0 على 2 ناقص 0. كنا كنديروا الاراتيب ناقص الاراتيب على الافاصيل ناقص الافاصيل. 6 ناقص 0 على 2 ناقص 0. 6 ناقص 0 هي 6 و2 ناقص 0 هي 2. 6 على 2 اخوتي هي شحال؟ هي 3. يعني المعامل الموجه ديال هذاك الخط ديالنا او ذاك المستقيم ديالنا هو 3. راه دابا نشوفوا حنا اخوتي الحاله ديالنا حنايا. عندي هنا مثلا دلتا اكس على دلتا تي في التجربه ديالي. لاحظ معايا اخوتي مزيان، لاحظ معايا مزيان هذا الشكل او هذا المماش او هذا الطونجونت هذا ديالي اللي في اللحظه تي كتساوي 0. خصني كلمه قلت لكم هذا راه هو لا فيديو كامل، لا فيديو كامل في هذه الجمله هذه. خصك فقط تعلم تعزل النقاط اللي باين الاحداثيات ديالهم، سواء الاراتيب ديالهم اللي في هذه الحاله الاكس سواء الافاصيل ديالهم اللي هو الزمن تي. تعزل جوج ديال النقاط باين الاحداثيات ديالهم. يعني نهار الامتحان الوطني ونهار الفرد ما تعزلش اي نقاط. ما تبقاش تعزل ديك النقطه مثلا ديال الفاصل ولا نبقى نقول تقريبا لا الوطني ولا الفرد لا. نقمروش في جوج حالات هادو. خصني ناخذ شي نقاط يكونوا باين الاحداثيات ديالهم. مثلا اخوتي حنا مثلا في هذه الحاله ديالنا شوف لي هاد
النقطه الاولانيه، هذه النقطه اللي هي اصل المعلم كما درنا في الشكل اللي راه باين الافاصيل ديالها زيرو والاراتيب ديالها نيت زيرو، الافاصيل ديالها زيرو والاراتيب ديالها زيرو. راه شوف شي نقطه اخرى باينه ولكن راه ديال المماس ماشي ديال المنحنى، ديال المماس اللي بالخضر، حيت كما قلنا هذا الكويفيسيون ديريكتور ديال المماس في ديك اللحظه. شوف لي شي نقطه هنا باينين الاحداثيات ديالها. بيان سي اخوتي بلا ما نحتاج نذكر لكم بانه في الوطني تيكون عندكم تدريجات وحتى في الفرد تيكون عندك تدريجات، يعني تيكون سهل عندك انك تجبد دوك النقاط. حنا مثلا كتبان لنا اخوتي هذه النقطه هذه عندها هنا في الافاصيل واحد وفي الاراتيب عندها 6. يلا كي درنا اخوتي نيت قبيله هنا كنديروا الاراتيب ناقص الاراتيب على الافاصيل ناقص الافاصيل. في هذه الحاله الاراتيب كيمثل لي الاكس وهو النيت اللي كاين الفوق، غندير الاراتيب ناقص الاراتيب. شحال عندي هنا اخوتي؟ عندي 6، ها هي 6 ناقص الاراتيب. شحال عندي هنا في الاراتيب؟ 0 ناقص 0 على الافاصيل. شحال عندي اخوتي هنا في الافاصيل عاوتاني؟ عندي 1 ناقص شحال؟ حتى هو ناقص 0. 1 ناقص 0 شحال كتساوي لي اخوتي؟ 6 ناقص 0 6. 6 على 1 هي 6. ولكن بلاتي الوحده شنو هي الوحده ديال هاد الكويفيسيون ديريكتور ديالنا؟ الوحده كتمثل لي هنا نيت في الشكل، هاد اكس اللي في الشكل شنو هي الوحده ديالو؟ هي المول. انا ندير اخوتي 6 مول. واخا هاد الزمن اللي عندي هنايا لتحت شنو هي الوحده ديالو؟ السكوند. وقلت لكم قبيله اخوتي الا كانت مثلا 1 على 5 وبغيت نطلع ديك 5 الفوق غنردوها 5 اس ناقص 1، يعني ملي غنطلع ديك السكوند الفوق غتولي لي هنا السكوند اس ناقص 1 على بويسونس موان 1. واخا اخوتي حتى دابا انا راه يلاه حسبت الكويفيسيون ديريكتور، انا مطلوب مني انني نحسب لا فيتاس فوليميك في ديك اللحظه، يعني غادي يجي دابا التعويض. غنعوض دابا كلشي وغنكتب ليه في اتي كتساوي 0. غنعوض دابا اخوتي كلشي كما قلنا قبيله اخوتي 1 على في. في هو الحجم ديال التجربه 150 مليلتر. كنا درنا اخوتي في داك الفيديو ديال الرابيل اللي غتلقاو في اللين ديال لا ديسكريبسيون الميلي اي حاجه لديك الحاجه 10 اس ناقص 3. واخا غنديروا دونك هنا في المقام غنديروا 1 على 150 ولكن 150 مليلتر. قلت لك الا بغيتي تحول من المليلتر للتر 10 اس ناقص 3، يعني غنضربها فاش 10 اس ناقص 3 مضروبه في الكويفيسيون ديالنا اللي هو شحال خرج لنا هنا؟ خرجت لنا نيت 6. غندير اخوتي واحد الحساب كامل تبقى لنا اخوتي هنايا 40. 6 على 150 في 10 اس ناقص 3 تبقى لنا 40. ولكن اخوتي 40 شنو؟ هنا ركز معايا مزيان، راه هذا الحساب ساهل اننا نجبدوا الوحده هي اللي فيها شويه الخدمه. هذا اللي في البسط هذه اكس هذا شنو هي الوحده ديالو؟ ها هي المول. هذا اللي عندي هنايا في المقام الحجم في هو كان بالمليلتر ولكن انا راه ضربته في 10 اس ناقص 3 باش نردو شنو؟ باش نردو باللتر. قلنا لك كانت شي حاجه في المقام وطلعت البسط اش كتولي اس ناقص 1، يعني غتولي مضروبه فاش؟ في اللتر موان زان. وعندي داك الزمن هنا ديالي فاش خدمت به بالوحده ديالو اللي هي السكوند. اش ولات لي هنا؟ ولات لي هنا سكوند موان زان. وبهذه الطريقه هذه نكون حسبت لا فيتاس فوليميك في اللحظه تاي كتساوي 0. بسيطه وسهله بزاف. وكما قلت لكم اخوتي انت الهدف ديالك لا الفرد لا الامتحان الوطني هو انك تتعلم تحسب لا فيتاس لا رياكسيون او لا فيتاس فوليميك. سهله وبسيطه. دابا ما غيجيش لبالك واحد السؤال بسيط. انا حسبت مثلا في اللحظه 0. تخيل معايا اخوتي عطيتكم هذا الشكل هذا وطلبت منكم مثلا انكم تحسبوا مثلا لا فيتاس فوليميك في اللحظه تي كتساوي 3. غيجي مثلا شي واحد يقول لي انا نرسم المماس. لا، كل واحد فينا كيفاش غيرسم المماس؟ كاين غيرسموه كعوج، كاين اللي غيرسم عوج، كاين اللي غيرسم عوج، كل على حساب التفكير ديالو كي غيبان ليه المماس كيخصو يكون. يعني انا نهار الوطني ولا نهار الفرد الاستاذ غيكون داير لي المماس بحال دابا هذا الشكل هذا، انا ما غنقدرش نحسب فيه لا فيتاس فوليميك. نقدر نحسب لا فيتاس فوليميك فين؟ غير في اللحظه 0 لانني انا عندي المماس فين؟ عندي المماس فقط في اللحظه 0. غنزيدكم اخوتي مثلا السؤال الثاني فقط حيت هي ديال المهمه اصلا. هذه هي الدرس هو تعلم تحسب لا فيتاس فوليميك. غنزيدكم اخوتي المثال الثاني انا نحسبوا لا فيتاس فوليميك في واحد اللحظه اخرى. نبداو على مولانا خوله الصبوره ديالها. اخوتي كما كيبان لكم هنايا عاوتاني درت ثاني واحد المماس اخر في واحد اللحظه اخرى. قال لي عاوتاني كالكيلي لا فيتاس فوليميك في لاداك. دابا في اين لحظه غيطلب منك انك تحسبها؟ من خلال الشكل كيبان لي المماس فين كاين في اللحظه تي كتساوي شحال؟ 4 سكوند. اذا هنا في السؤال غيطلب مني انني نحسب في تي كتساوي شحال؟ 4 سكوند. دابا نسولك عاوتاني في السؤال ديال قبيله واش ممكن في هذا الشكل هذا تحسب انت لا فيتاس فوليميك في شي لحظه من غير 4؟ ما يمكنش. قلت لك ضروري لا في الفرد لا في الامتحان الوطني تكون هو عاطيك المماس وانت خدمتك حاجه وحده هو تعلم تحسب هذا الكويفيسيون ديريكتور اللي كما قلت لكم اخوتي الساروت ديالها هو تعرف تختار جوج ديال النقاط كاينين في الشكل ديالك وباينين لك الاحداثيات ديالهم مزيان. وهنا تنأكد عليك وتنعاود نأكد عليك انه في جميع الوطنيات كما كيبان لكم اخوتي قدامكم هنايا راه كاع الوطني تيكون عندك التدريجات ولا حتى في الفروض ديما تيكون عندك ديك التدريجات باينين وواضحين. انا غير حيت السبوره بيضاء يعني ما عندك مناش تخاف بالنسبه لدوك النقاط انك تختارهم. خصك فقط كما قلت لكم اخوتي تعرف تعزل شي نقاط اللي يكون باين لك انت الاحداثيات ديالهم صحاح، لا الافاصيل ديالهم تاي لا الاراتيب ديالهم الاكس. انا نحسبوا مثلا ندير هذه الحاله الثانيه اخوتي كما قلت لكم اهم مرحله واول مرحله هو اختار شي نقاط من المماس في ديك اللحظه ماشي من الشكل ديال التجربه لا بل من المماس ديالنا.
نختار اخوتي حنا شي نقاط يبانوا لنا مثلا ساهلين. كتبان لي هنا مثلا نقطه مثلا اللي عندها مثلا في الافاصيل 1 وفي الاراتيف شحال عندها 6. ناخذ شي نقطه اخرى عاوتاني باين لي الاحداثيات ديالها. نقدر ناخذ هذه النيت 4 10، نقدر ناخذ عاوتاني هذه 6 12، نقدر ناخذ هذه مثلا 7 14. هادو كاع النقاط نقدر نختار فيهم اللي بغيت، والا كان الشكل ديالي مضبوط ومديور في واحد التدريجات اللي هما صحاح راه كلنا غتخرج لينا نفس النتيجه، سواء لا يخدم بهاد النقاط سواء لا يخدم بهاد النقاط. بيان سور اخوتي التشكيله درنا رسمو غير بالايد ديالي. داكشي علاش اخوتي حنا كنا غنخدموا بهاد الاحداثيات هادو، غنخدموا مثلا بالاولى 1 6 وهنا 7 14. بليز راه كنقولها لكم ديما، راه ماشي انت كتفرج في شي واحد كيضرب قدامك تراكسيون وانت كتبغي تصحح، لا خاصك تمشي تيكزيكيتي داكشي اللي كيدير هوايا باش انت تصحح. قاعده بسيطه، حاول انت تبقى دير محاوله، دير بوز لا فيديو وخدم انت بهاد جوج نقاط هادو، حاول تحسب لنا نيت لا فيتاس نيت فوليميك ديالك وشوف شحال تخرج لك، وشوف انت نيت واش غترد البال التحويلات والكل شيء. اذا حنا اخوتي ناخذوا التصحيح ديالنا كما قلنا اخوتي في ديك اللحظه اللي هو طلب مني انني نحسبها. نقول لي في الاول في دو تي راه كتساوي لنا بصفه عامه 1 على في مضروبه في الكويفيسيون ديريكتور دي ديال اكس على دي ديال تي بدلاله هنا تي. غنعاود دابا اخوتي اللحظه ديالنا اللي هي في هذه الحاله شحال عندي هنا؟ عندي 4 سكوند. غنكتب لي هنا في ديال تي كتساوي 4 سكوند، راه كتساوي لي انا 1 على في مضروبه فاش هنا كما قلت لكم اخوتي قبيله. ملي تعوض اللحظه يستحسن هادي صافي عوضها انت، رد لي شان دلتا اكس على دلتا تي، وهنا دير في اللحظه تي كتساوي شحال؟ 4 سكوند. انا اخوتي كما قلنا الحجم تيكون عاطي ليا لا في الفرض لا في الامتحان الوطني، الحجم انا تيكون عاطي ليا ضروري في النهار الوطني تيكون عاطي الحجم واجب. انا اللي مطالب به هو نحسب هاد الكويفيسيون ديريكتور ديالنا. كما قلنا اخوتي الطريقه ديال الحساب ديالو كنديرو هنا دلتا اكس على دلتا تي، في اللحظه تي كتساوي شحال؟ 4. خذ لي كما قلنا جوج نقاط كنديرو كي درنا اخوتي هنا نيت من التاسع حنا تنقراوها. الطريقه بسيطه، الاراتيب ناقص الاراتيب على الافاصيل ناقص الافاصيل، ولكن الاراتيب ديال النقطه الاولى ناقص النقطه الثانيه، الاراتيب ديال النقطه الاولى نيت ناقص النقطه الثانيه. حنا مثلا هذه النقطه هذه لا نسميوها هنا مثلا ما نسميوهاش، ولكن غندوروا على الاحداثيات ديالها 14 وهنا غندور على هذه 7، يعني غنسبق النقطه اللي مدوره والنقطه اللي ما مدوراش. اللي في هذه الحاله شنو بقات لي اللي مسطرين عليها هي 6، عندها في الاراتيب ديالها 6 عندها في الافاصيل ديالها 1. واخا الاراتيب ديال المدوره ناقص الاراتيب ديال اللي مسطرين عليها، والاراتيب هنا ديال المدوره ناقص الاراتيب ديال اللي مسطرين عليها. حاول تركز مزيان، سبق الاراتيب ديال النقطه الاولى ناقص النقطه الثانيه واحترم الترتيب. الا بديتي بهذه النقطه اللي مدوره خاصك انت هنا نيت تبدا نيت بالنقطه اللي عندك نيت مدوره. هنا راه ماشي غتنقول اخوتي غا هكاك، راه تنوج ديك التمارين اللي غنديروا في البارتيات الثانيه اللي غيكونوا شويه صعاب. خاصك ديما تبقى تحترم. الا بديتي بهذه النقطه اللي مدورين عليها فهنا ملي غادي تبغى تبدا بالافاصيل غتبدا نيت بالنقطه اللي مدورين عليها. اجي نديروا دابا حنا اخوتي واحد التطبيق عددي ديالنا. غتجينا هنا 14 ناقص 6، ها هي 14 ناقص اخوتي 6، وعندنا يا اخوتي في الافاصيل عندي 7 ناقص 1 7 ناقص 1. 14 ناقص 6 هي 8 على عندنا اخوتي 7 ناقص 1 هي 6. الا اختزلنا اخوتي راه هي نيت 4 على 3. واخا نسولك دابا على الوحده ديالها، عاد قبيله درناها كنشوف هذا شنو هو الوحده ديالو وهذا الوحده ديالو باش نبدلو اخوتي. مثلا غنحاول اخوتي نشونجيو مثلا حنا هذه ناخذوا هذه مثلا بالمينيت، وهذه الفوقانيه اخوتي غنحيد لكم هذا المول وندير لكم اخوتي هنا مثلا انا ندير مثلا الميلي مول. هنا غبغيتك تولف بانه ممكن نشونجي وحدات وانا ما غاديش ندرد البال كاع، يدير لي اي وحده بغا هو انا ما غاديش رياكتي معاه. انت لاحظ معايا، شوف لي هاد الاكس اللي هنا الفوق شنو هي الوحده ديالو هنا؟ ميلي مول. ها هي ميلي مول. شوف لي هذا هنا اللي بالزمن باش بالمينيت غادي ندير ليه بالمينيت، ولكن كما قلت لكم شوف المينيت فين كاين في المقام. ملي كيطلع البسط اش كيطرى لي الاس ديالو كتقلب لي الوحده ديالها والاس ديالو كيولي لي هنا اس ناقص 1. واخا هنا تسولني ادريس علاش ما حولتيش هذا من الميلي مول للمول وعلاش ما حولتيش المينيت للسكوند؟ هنا غنجاوبك بكل بساطه. من خلال التجربه ديالي انا ديما تيبان لي في الفرض وفي الامتحان الوطني هذوك الوحدات اللي تكون عاطيهم لك هنا وهنا هما النيت اللي كيطلب لك تخرج لهم به النتيجه. اما هو مثلا بغى مثلا يدير لي مثلا كيسيون بياج غيطلب مني مثلا في التمرين هذا نجبدها مثلا بالمول على السكوند، ديك الساعه سهله. هذا الميلي مول غنضربها في 10 اس ناقص 3، وهذه الدقيقه باش نحولها للثانيه غنضربها في 60. وكنأكد عليكم التلاميذ اللي ما ضابطينش الوحدات مزيان راه كاين واحد لا فيديو في لا ديسكريبسيون ديطايت فيه داكشي مزيان ديال من طرون كوما والاولى بكالوريا، عاودت معكم فيه كاع دوك المعلومات المهمين. حنا اخوتي غنخليو النيت بالوحده اللي عندنا ونمشيو دابا اخوتي للتعويض العددي. غادي نكتبوا اخوتي كالعاده نجيو دابا نعوضوا هنايا. غنديروا لا فيتاس فوليميك ا تي كتساوي 4 ديال السكوند راه كتساوي لينا 1 على كما قلنا اخوتي الحجم بلا ما نبدلوه 150، ولكن 150 شنو هنا عندنا؟ ملي لتر. قلنا اخوتي الميلي اي حاجه ديك الحاجه 10 اس ناقص 3، ها هي 10 اس ناقص 3. نضربها اخوتي هنايا فاش؟ غنضربها في هذا الكويفيسيون هذا الديريكتور ديالنا اللي هو 4 سيغ 3. هنا غيخرج ليا كي قلنا اخوتي انت لاحظ معايا هنا الميلي مول مينيت موان 1
وهذا الحجم هذا باش كان بالميلي لتر حولنا لتر، يعني غيولي حتى هو لتر موان 1. كما قلنا ردوا البال مزيان مع الوحدات اللي عندنا هنا. هذا الاكس اللي عندي انا هنا في البسط شنو هي الوحده ديالو؟ هي الميليمول. كما قلنا اخوتي مادام الاكس بالميليمول، هذه الاكس الفوقاني بالميليمول، اذا غادي ندير هنايا الحساب ديال هذه اخوتي كلها راه تخرج لنا 8.88. قلنا ديك الاكس اللي في البسط شنو هي الوحده ديالها؟ كما قلنا اخوتي الميليمول غنعوضها، ها هي الميلي مول. عندي في التحت عندي الحجم في، كما قلنا اخوتي الوحده ديالو الميلي لتر، ولكن انا ضربتها في 10 أس ناقص 3. علاش؟ باش نحولها عندي هنا اللتر، اذا غتخرج لي لتر. ومادام في المقام اخوتي قلنا غتولي لتر موان زان. وعندي هنايا قضيه الزمن تي شنو هي الوحده ديالو اخوتي هنا المينيت. كما قلنا مادام في المقام وغادا تطلع لي الفوق غتولي لي هنا المينيت موان زان. هكا يا اخوتي نكون حسبت لا فيتاس فوليميك في اللحظه تي كتساوي 4 سكوند. هكا يا اخوتي نقول لك صافي ساليتي مع الدرس ديالك. الهدف ديال الدرس كامل هو انت تعلم تحسب لا فيتاس فوليميك. اذا فهمتي المثال الاول والثاني اللي درنا هنا الدرس بالنسبه لك راه سهله. غيبقاو بعض الحالات الخاصين غادي نزيدوهم ان شاء الله في البارتيه الثانيه، ولكن كما اتفقنا اخوتي اتفقنا في هذا البارتي نيميرو 1 غنديطايو الدرس مزيان هكا. ولكن كلمه قلت لكم وتنعاود نقولها لكم ونبقى نقولها لكم من هنا حتى نهار الوطني. حنا علاش كنبازيو على النص المعركه اللي هي 50% اللي هو الوطني. على فين ما تنخدم معاك شي درس ولا تنفهموا شي درس كنمشيو نيشان كنديروا التطبيق في الامتحان الوطني. هادشي علاش اختاريت اليوم ان شاء الله اننا نخدموا امتحان وطني راتراباج 2019. عرفتي شامل الدرس ديالك. الامتحان الوطني اخوتي كالعاده غتلقاو في اللين ديال الديسكريبسيون لتحت، وهو النيت اخوتي يبان نيت قدامكم في الشاشه. اذا نبداو على مولانا مع الامتحان الوطني ديالنا. على مولانا اختي كما قلنا ضروري نديروا واحد التطبيق في واحد الامتحان الوطني. الامتحان الوطني كما قلنا اختي اللي اختارينا هو راتراباج 2019. راتراباج اختي في اللين ديال الديسكريبسيون لتحت، وكما كيبان لكم اختي نيت قدامكم في الشاشه. قبل ما نبداو اختي مع الامتحان ديالنا من الشكل كتفهم راسك انك في الدرس ديال لا فيتاس لا رياكسيون. اين فوا تلقى هذا الشكل هذا في الامتحان الوطني ديالك ان شاء الله هذه السنه هذه غتعرف راسك بانك في الدرس ديال لا فيتاس لا رياكسيون. قول بان هذه واحد النقطه مضمونه عندي، هذه النقطه ديال الكيمياء مضمونه، حيت كلمه غتلاحظ في الامتحان الوطني الاسئله تيكونوا ساهلين. ولكن كما قلنا اختي نبداو عندنا بالتنقيط. كيبان لك السؤال الاول والسؤال الثاني عليهم نص نقطه نص نقطه هي نقطه، والسؤال 4 والسؤال 5 عليهم 0.75 هي نقطه ونص. نقطه ونص مع النقطه ديال السؤال الاول والثاني هي 2 نقاط ونص. الا زدنا عليهم نص نقطه ديال السؤال 3 غتولي عندي 3 ديال النقاط. 3 ديال النقاط على الدرس ديال لا فيتاس لا رياكسيون 2016 2017 2018. ديما هذا الدرس هذا عندك في الامتحان الوطني 3 ديال النقاط كادو. اذا نبداو اخوتي مع التمرين ديالنا. قال لنا ايتيد دو لا رياكسيون اونتر لي زيون هيدروجين وكربونات اي اسيد سالسيليك. ليكواسيون دو لا رياكسيون chimique entre les ions hydrogénocarbonate HCO3- et l'acide acylsalicylique قالك سيكري. قالك المعادله ما بين داك HCO- والاسيد acylsalicylique قالك كتكتب لنا على شكل ليكواسيون اللي كتبان لكم قدامكم اخوتي، جوج ديال المتفاعلات وثلاثه ديال النواتج. قالنا afin de suivre l'évolution de cette réaction un volume V égale à 10 ml d'une solution aqueuse d'hydrogénocarbonate de sodium Na+ HCO-. bien sûr داك Na+ راه ما كيدخلش في التفاعل. قال دون la concentration initiale effective des ions هيدروجينوكربونات كتساوي قالك 0.5 مول بار لتر. قالك غادي نخلطوا ما بين هاد الهيدروجينوكربونات اللي التركيز ديالو كما كيبان لكم اخوتي قدامكم 0.5 مول بار لتر والحجم ديالو 10 مليلتر. غنخلطوا مع من؟ قالك مع ان كونتيتي داسيد اسيلسالسيليك دو ماس ان ايكال 0.5 غرام. غنخلطوا ما بين العنصر الاولاني اللي كما قلنا التركيز ديالو سي كتساوي 0.5 والحجم ديالو في كيساوي 10 مليلتر. غنخلطوا مع العنصر ديالنا الثاني اللي هو السيناف H8O4 اللي الكتله ديالو 0.5 غرام والكتله الموليه ديالو 180 غرام بار مول. يعني العنصر الاولاني ديالنا كنعرف عليه جوج ديال المعلومات، كنعرف التركيز والحجم ديالو، والعنصر الثاني ديالنا كنعرف عليه حتى هو جوج ديال المعلومات، كنعرف اللي الكتله ديالو 0.5 والكتله الموليه ديالو 180 غرام بار مول. التمرين ديالنا بسيط، حاولت اخوتي نبسطو ونخلي فقط المعلومات هنا اللي غنحتاجو. نبداو دابا اخوتي مع السؤال رقم 1. في السؤال واحد قالك مونطري كو لي كونتيتي دو ماتيير انيسيال دي رياكتيف سون. قالك بين لي ان كميات الماده البدئيه ديال دوك المتفاعلات اللي عندنا هنا في التجربه كتساوي دوك القيم اللي عطانا هو. وهذا الشيء كيجي اخوتي علاش اكدت عليكم انكم تفرجوا في داك لا فيديو اللي في اللين ديال الديسكريبسيون اللي عاودت معكم فيه كاع دوك الفقرات ديال بروميير بكالوريا، سواء من كيفاش تحسب كميه الماده، كيفاش ترسم الجدول الوصفي، كيفاش دير اكس ماكس، تقريبا هذا الوطني كامل غنخرجوا غير بدوك المعلومات اللي شفنا في داك لا فيديو. اذا نبداو اخوتي حنا على مولانا كما كنشوفوا هنا بالنسبه للعنصر الاولاني وعندي هنا العنصر الثاني. العنصر الاولاني كنعرف عليه التركيز وكنعرف عليه الحجم، والعنصر الثاني كنعرف عليه لا ماس وكنعرف عليه لا ماس مولير. اذا غنكتب لي اخوتي هنايا كالعاده بالنسبه للتمرين ديالنا السؤال الاولاني ديالنا كما قلنا اخوتي غنحسبوا كميه الماده ديال عنصر بعنصر. نبدا اخوتي بالعنصر الاولاني ديالنا اللي هو HCO3 NaCO3. ندير لها اخوتي هنا زيرو، سواء ندير زيرو سواء ندير اي، يعني كنرمز لها في الحاله البدئيه قبل ما نخلط المتفاعلات ديالنا. كما كنشوف بالنسبه ل HCO3 عندي فقط التركيز وعندي الحجم. ندير اخوتي واحد لابليكاسيون ندير العلاقه اللي كنعرفوا بالنسبه لكميه الماده ديال التركيز والحجم هي السي
مضروبه في الحجم في. هذا السي هذا خصو يكون بالمول بار لتر وهذا يكون باللتر باش تخرج لي هذا بالوحده العالميه ديالو اللي هي المول. عندي هنا السي بالوحده العالميه ديالها 0.5 مول بار لتر، يعني ما غاديش نحولها، ولكن بالنسبه للحجم اخوتي عندي هنا الميلي لتر، وانا كنعرف بانه خصو يكون هو يا باللتر، اذا غادي نعوضها غادي ندير 10 هي بالميلي لتر. عاد قبيله قلنا الميلي اي حاجه لديك الحاجه، الميلي اي حاجه لديك الحاجه اخوتي. عاد قبيله قلنا 10 اس ناقص 3، اذا غتجيني هنا اخوتي في 10 اس ناقص 3 يخرج لي اخوتي الحساب هي 5 في 10 اس ناقص 3. كما قلنا اخوتي هذا حولنا للوحده العالميه وهذا كان بالوحده العالميه، هذا بالبون بار لتر وهذا باللتر، مشي لي اللتر مع اللتر يخرج لي هذا بالوحده العالميه ديالو اللي هي مول. قلنا اخوتي عاد دابا قلنا الميلي اي حاجه ديك الحاجه 10 اس ناقص 3. انا بغيت دابا نرجع بالعكس، الا كانت عندي شي حاجه وبغيت نردها بالميلي ديال ديك الحاجه غنضربها في العكس، غنضربها في 10 اس 3. كيفاش؟ الا كانت عندي مثلا نص سكوند وبغيت نحولها مثلا لميلي سكوند غنضربها في 10 اس 3. انا عندي هنايا بالمول وبغيت نحولها العكس، بغيت نحولها انا للميلي مول غنضربها في 10 اس 3. 10 اس 3 تمشي مع 10 اس ناقص 3 تبقى لي شحال؟ 5 ميلي مول. وكاين نكون حسبت كميه الماده ديال العنصر الاولاني ديالنا. نمشي للعنصر الثاني، عندي الكتله والكتله الموليه، درناها في ذاك لا فيديو. قلنا اخوتي ملي نبغي نحسب واحد لي سبيس شيميك عندي الكتله والكتله الموليه، العلاقه كتقول لي كميه الماده N0 ديال C9H8O4 كتساوي الكتله على الكتله الموليه. ندير اخوتي واحد لابليكاسيون نيميريك كالعاده، كنعرف بلي هذا خصو يكون بالغرام وهذا بالغرام بار مول باش يمشي ليا غرام مع الغرام يخرج لي هذا بالوحده العالميه ديالو اللي هي المول. كيبان لي هذا بالغرام يعني ما غاديش نحولو 0.5. بالنسبه لهذا الام تاو بالوحده العالميه ديالو اللي هي الغرام بار مول 180 غرام بار مول، غيساوي لي اخوتي الحساب ديالها 2.8 في 10 اس ناقص 3. ولكن اخوتي عاد قبيله قلناها هذا بالغرام وهذا بالغرام بار مول، يعني غيخرج لي هذا بالوحده العالميه اللي هي المول. عاد دابا قلنا اخوتي الا كانت هو بالمول وبغيت نردو انا بالميلي مول غنضربو في 10 اس 3، ماشي هي الزائد مع الناقص تولي هنا 2.8 ميلي مول. هادشي اخوتي كيعدى بالنسبه للسؤال رقم 1. نمروا دابا اخوتي السؤال رقم 2. والسؤال 2 يقول لنا دريسي لو طابلو ديسكريبتيف دافونسمون دو لا رياكسيون. قال لنا رسم الجدول الوصفي ديال التفاعل ديالنا. هنا عاوتاني نعاود نرجعوا ناكد عليك على لا فيديو اللي كاين في اللين ديال الديسكريبسيون. هذاك لا فيديو اخوتي اللي كنت شرحت لكم مزيان كيفاش ديروا طابلو ديسكريبتيف ديال لافونسمون، كيفاش جبدوا اكس ماكس. اذا اخوتي ناخذ بدا الجدول ديالنا هنا. اخوتي كيما كيبان لكم خديت هنا الجدول ديالنا. الجدول اخوتي كما وصيتكم عاود وصيتكم غتلقاو مشروح مزيان في لا فيديو اللي في لا ديسكريبسيون. كالعاده كنديروا هذا الجدول هذا هادشي ما كيتبدلش في اي امتحان وطني. طلب منك طابلو دافونسمون كترسم هذا الجدول كما هو، ما كتبدل حتى شي حاجه. اللي كتبدل هو ليكواسيون ديالك اللي كتحط هنايا. راني دابا التقسيم ديال الجدول ديالي كما كيبان لكم اخوتي خديت هنا لا كونتيتي دو ماتيير خديتهم بالميلي مول. علاش؟ لانه كيبان لي هو كميه الماده اللي جبت انايا بغاهم هما بالميلي مول، يعني هنايا فضلت انني ناخذ هنا بالميلي مول باش نبقى نعوض بهذه القيمه ونعوض بهذه القيمه ديريكتومون. بيان سور التلاميذ اخوتي اللي غيكتبوا هنايا المول ما غيحسبوش الجواب خطا، غيحسبوك انت الجواب صحيح. ها هو انت ملي غادي تكتب هنايا لا كونتيتي دو ماتيير اون مول غتبقى تعوض بهذه القيمه وتبقى تعوض بهذه القيمه قبل ما نحولوها لميلي مول. دابا نبداو اخوتي في التقسيم ديالنا كما اتفقنا اخوتي. قلنا كنقسموا على حساب العناصر اللي عندنا. عندي العنصر الاول العنصر الثاني، هاد المتفاعلات فيهم جوج ديال العناصر يعني نقسمهم على جوج. بالنسبه للنواتج عندي 3. هنا ما عندي والو، هذا السهم ديال المعادله ما فيه والو، فقط كنحيد بي كنخرجو هنايا. بالنسبه للنواتج عندي العنصر الاولاني، عندي السي او 2 العنصر الثاني، وعندي الاش دوزو العنصر الثالث. نبداو اخوتي دابا نملؤوا في الجدول ديالنا كما اتفقنا. ليطا انيسيال في الحاله البدئيه ديالنا شحال كانت كميه الماده ديال C9H8O4؟ كيبان لي بانه C9H8O4 كانت كميه الماده ديالو بالميلي مول هي 2.8، يعني غادي نكتب هنا 2.8. بالنسبه اخوتي للسي او موان كيبان لي لا كونتيتي دو ماتيير ديالو هي 5، انا نكتبها قبل ما نخلط انايا المتفاعلات. شحال ديال النواتج كانوا عندي هنايا؟ والو، عندي هنا 0 وعندي هنايا 0. وهنايا بالنسبه للماء فديما الماء اخوتي كنديروا ليه اون اكسي، يعني راه هو وفير، كدير اكسي ولا وفير. نمشيو دابا للخانه الثانيه كما اتفقنا اخوتي في الفيديو الاخراني كنا كنديروا هنا 2.8 موان. الا عندك هنا 1 كدير ناقص 1 اكس، الا عندك هنا 2 كدير هنا 2 اكس على حساب المعامل توكيومتريك ديال هذا المتفاعل هذا. ما عندي والو يعني غندير فقط ناقص اكس. نفس الحاجه بالنسبه للعنصر الثاني، عندي هنا 5 غندير فقط ناقص اكس. بالنسبه لهنايا الا عندي هنا 1 غندير هنايا اكس، عندي هنا 2 غندير هنا 2 اكس، عندي هنا 3 ندير هنا 3 اكس على حساب شحال عندي عاوتاني. عندي غا 1 غندير اكس، هذا عندي غا 1 غندير اكس. بالنسبه للماء وفير كدير فقط اون اكس يعني لانه وفير. بالنسبه للفرق ما بين الخانه الثانيه والخانه النهائيه فين ما تلقى اكس ردا اكس ماكس. غتسولني علاش درت اكس ماكس وما درتش اكس فينال. هذا تفاعل كومبليت. اول حاجه المعادله فيها سهم واحد، وان هذا كان تتمه ديال واحد الدرس ديال المعايره غادي نقراوه من بعد نقراو في الدوره الثانيه. هذا الدرس المعايره تيكون ديما كومبليت، يعني خصني ندير اكس ماكس. غندير هنا 2.8 موان اكس ماكس 5 موان اكس ماكس اكس ماكس اكس ماكس. هنا نكون اخوتي هكايا درت الطابلو دافونسمون ديالي وحصلت على النقطه ديالي. نص نقطه
كانت كادو. نبداو اخوتي دابا مع السؤال رقم 3. في السؤال 3 اخوتي كما كيبان لكم قدامكم في الشاشه، قال لي تروفي لا فالور دو لافونسمون ماكسيمال اكس ماكس. عاوتاني هنا نعاود نرجع لك نفس الجمله. في ذاك الفيديو اللي درت لكم تذكير ديال بروميير باكالوريا كنت خدمت معكم مزيان كيفاش تبقاو ديروا طابلو دافونسمون وكيفاش تجبدوا اكس ماكس. علاه في هذا الفيديو كامل كنأكد لكم ضروري تفرجوا في ذاك الفيديو ديال رابيل. قلنا الطريقه سهله، تيكون عندي جوج ديال المتفاعلات، كنجي في الاول كنفترض ان هذا هو المتفاعل الوحيد وكنجبد اكس ماكس واحد، كنفترض ان هذا هو المتفاعل الوحيد وكنجبد اكس ماكس جوج، والاكس ماكس الصغيره بيناتهم هي اكس ماكس ديالنا. كي كنقولوا اخوتي ديما بالمثال يتضح البرهان، نديروا لها المثال ديالها. نديروا هنا السؤال 3 كالعاده. اول حاجه غنكتب ليه نفترض ان السيناف اش 8 او كادر ايلو رياكتيف ليميتون، انه هذاك العنصر هو المتفاعل الوحيد. نكتبوها لي اخوتي. ملي كنفترض اخوتي ان هذا العنصر الاولاني هو المتفاعل الوحيد، كناخذ هذه القيمه النهائيه ديالو كنديرها كتساوي 0 وكنجبد كلمه اتفقنا اخوتي اكس ماكس 1. غير كما قلنا اخوتي اتفقنا غنسميوها اكس ماكس 1، يعني غندير لينا 2.8 موان اكس ماكس 1 كتساوي 0 ونحاول نجبد اخوتي اكس ماكس 1. ندي هذا من هنا كنسالب غيولي اخوتي موجب وغتخرج لي هنا اكس ماكس 1 كتساوي 2.8. كما قلنا اخوتي الوحده تكون عندي هنا عندي بالميليمول. وكا اخوتي كون جبت اكس ماكس 1 نمر دابا اخوتي نحاول نجبد اكس ماكس 2. نفس القضيه غنعاود نفترض عاوتاني ان هذا العنصر الثاني نقول لي اون بوز كو اس سي او موان ايلو رياكتيف ليميتون، ناخذ عاوتاني هذه القيمه النهائيه ديالو كتساوي 0 وغتخرج لي ديك الساعه عاوتاني اكس ماكس 2. دير هذه القضيه عاوتاني اخوتي كما اتفقنا اخوتي اون بوز كو اس سي او موان ايلو رياكتيف ليميتون. ناخذ اخوتي عاوتاني ديك القيمه النهائيه ديالو كتساوي 0 5 موان اكس ماكس. غناخذ اخوتي هذه القيمه هنايا كتساوي 0 غير كما اتفقنا اخوتي غنسميوها اكس ماكس 2 كتساوي 0. نجبد اخوتي اكس ماكس 2 تخرج لي اكس ماكس 2 كتساوي 5. كالعاده اخوتي الوحده هي الميليمول. كما كنت شرحت لكم اخوتي في ذاك الفيديو اللي درنا تذكير ديال بروميير باكالوريا، قلنا كيخرجوا لي جوج ديال القيم اكس ماكس 1 واكس ماكس 2. هذيك الصغيره بيناتهم هي اكس ماكس. غنقول لي بما ان اكس ماكس 1 صغر من اكس ماكس 2 غنكتب لي بما انه اكس ماكس 1 بما انه اكس ماكس 1 كتساوي 2.8 صغر من اكس ماكس 2 كتساوي 5، الوغ اكس ماكس كتساوي 2.8 كتكون هي الصغيره بيناتهم. كالعاده اخوتي الوحده هي الميليمول. هنا واحد الاضافه اخوتي مهمه، هو ما طلبش مني نعطيه لو رياكتيف ليميتون. في السؤال كان واضح معايا قال لي سير جبد فقط اكس ماكس غنعطيه هنايا اكس ماكس، ولكن الا بغينا نزيدو حنا اخوتي كثقافه عامه ما فيها باس نزيدوها ونكتبوا لي الوغ لو رياكتيف ليميتون سي 9 اش 8 او 4. هذه كان جمله فقط كنزيدو كنقول لي ان المتفاعل المحيط هو سي 9 اش 8 او 4. وكا اخوتي كونوا جاوبنا على ثلاثه الاسئله الاولين. يبقى لنا السؤال رقم 4. والسؤال 4 اخوتي تيقول لنا كالكيلي لا فيتاس فوليميك دو لا رياكسيون، ولكن رد معايا البال قال لي بالمول بار لتر بار سكوند. قال لنا على انستون تي كتساوي 100 سكوند. هنايا تلميذ كنتبع معايا الاول ديال الشرح قلت لكم راه هذا الشكل اللي هو عاطيني نيت راه ما نقدرش انا نحسب لا فيتاس لا رياكسيون في اي لحظه، حتى شي لحظه تما ما نقدر نحسب فيها لا فيتاس لا رياكسيون. علاش؟ حيت هو عاطيني المماس فقط في 100 سكوند، يعني في 100 سكوند نقدر نحسب هنايا لا فيتاس لا رياكسيون، ولكن ما نقدرش نحسب في شي لحظه اخرى. نقدر نحسب لا فيتاس فوليميك دو لا رياكسيون فقط في 100 سكوند لانني عندي المماس. قبيله شرحنا اخوتي ونعاودو نشرحوها نيت بهذا المثال هذا. قلنا الساروت ديالها هو تعرف تعزل جوج ديال النقاط من داك المماس تكون باين لك الافاصيل ديالهم وباين لك الاراتيف ديالهم. النقاط اللي كيبانوا لي اخوتي تما كاينه واضحين. شوف لي هذه النقطه هذه اللي الاورتوب ديالها واحد، نحاولوا اخوتي نديروا الاسقاط في الافاصيل. لاحظ معايا ما بين 0 و 100 شنو غيكون عندي تما كاينه؟ غتكون عندي تما 50. دونك ما بين 100 و 0 عندي تما كاينه 50، ولكن انا ما عنديش 50، انا جاتني ما بين 50 وما بين الزيرو. ما بين 50 و 0 شحال غتكون؟ غتكون 25. يعني النقطه الاولى كانه الشكل ديالها اخوتي داير هكا، عندها هنا في الافاصيل ديالها 25 وعندها في الاراتيب ديالها اخوتي كما كيبان لكم تما عندنا واحد. نمشيو اخوتي للنقطه الثانيه كما كيبان لنا اخوتي نيت في الشكل. شوفوا هذه نيت اللي الاورتوب ديالها جوج. لاحظ معايا الاوفسول ديالها شحال؟ بلاتي ما بين 100 و 200. شحال يكون عندي تما كاينه؟ ما بين 100 و 200 غتكون 150، ولكن انا راه جاتني ما بين 100 و 150 شحال تكون؟ غتكون 125. اذا الاوفسول ديالها 125 والاورتوب ديالها جوج. نحاولوا نبسطوا اخوتي هنايا. الاوفسول ديالها كما قلنا اخوتي 125 والاورتوب ديالها اخوتي شحال هنا؟ جوج. هنا كالعاده اخوتي كيبان لي الزمن هنا بالسكوند وهذا هنا تيبان لي هنا بالمينيمول. اذا ارا اخوتي دابا نحسبوا لا فيتاس لا رياكسيون ديالنا من خلال داك الشيء اللي قرينا. راه لا فيديو كامل انا دايرو غير على وديت هذا الوطني هذا تعرف تحسب لي انت فيه هذا السؤال هذا الاخراني. اذا كتبوا اخوتي كالعاده السؤال ديالنا السؤال 4 دير لي بعدا تذكير العلاقه كما كنكتبوا لي اخوتي في الامتحان الوطني. نكتب لي في الاول اون سي كو نعلم في الاول ان لا فيتاس لا رياكسيون في دو تي كتساوي شحال؟ 1 على في فوا دي ديال اكس سور دي ديال تي خلال اللحظه تي. راه دابا نديروا التعويض ديال اللحظه اللي بغا هو نيت بالضبط. في اللحظه تي اخوتي كتساوي 100 سكوند. غتبقى لي هنا 1 على في كلمه اتفقنا اخوتي ما كتبقاش سميتها دي انما كتولي سميتها دلتا اكس على دلتا تي خلال اللحظه تي كتساوي 100. راه لي اخوتي كما قلنا في ديال التجربه ديالنا راه عندنا هنا نيت 10 مليلتر، يعني ما غاديش نفكر فيها. غيبقى عندي فقط نحسب هذا الكويفيسيون ديريكتور. غادي نكتب لي هنا دلتا اكس سور دلتا تي خلال اللحظه تي كتساوي 100 سكوند. كما قلنا اخوتي الهدف ديال لا فيديو كامل
كامل هو تعلم نتايا تحسب لي هذا الكويفيسيون ديريكتور ديال كل تمرين غيعطيك في الامتحان الوطني. كما اتفقنا اخوتي من التاسعه الاورتوب ديال النقطه الاولى، ها الاورتوب النقطه الاولى، ها النقطه الاولى اخوتي كيبان لي الاورتوب ديالها شحال عندنا 2 والافصول ديالها شحال عندنا 125. النقطه الثانيه عندي الاورتوب ديالها شحال 1 والافصول ديالها شحال عندي هنايا 25. القاعده كما قلنا اخوتي اورتوب النقطه الاولى ناقص اورتوب النقطه الثانيه على افصول النقطه الاولى ناقص افصول النقطه الثانيه، يعني غتجيني 2 ناقص 1 على 125 ناقص 25. كما اتفقنا اخوتي 2 ناقص 1 على 125 ناقص 25. ولكن هنا ما تزربش اخوتي، ضروري ما تزربش في هذه، ضروري ما تزربش فيها. ضرب لي انا على الاورتوب اخوتي باش عندنا الوحده بالميليمول. هو كان قال لي في السؤال انا بغيتها بالمول. كما قلنا دونك هذا البسط هذا اللي فيه 2 وفيه 1 نحولوا من ميليمول نحولوا للمول. كنعرفوا اخوتي انه من ميلي اي حاجه ديك الحاجه 10 اس ناقص 3. واخا هذا المقام هذا هو باش قال لي بغيتو، قال لي بغيتو بالسكوند. باش كان عندنا هو في التمرين كان عندنا بالسكوند، يعني ما غاديش نحولوا، غنديروا فقط تطبيق عددي ديال هذا الشيء هذا كامل. هي دي سا لا بويسونس موان 5 10 اس ناقص 5. كما قلنا اخوتي هذا البسط باش حولناه للمول، ها هو مول. وهذا المقام اخوتي عندي بالسكوند، يعني غنكتب لي مول سكوند اس ناقص 1. قبيله شرحناها مزيان. راه دابا نعوض اخوتي كلشي في المعادله ديالنا. كتبنا في فيديو تي كتساوي 100 سكوند. ندير دابا التعويض اخوتي، عندي هنايا 1 على في كما قلنا 1 على هنا نعوض الحجم. كما كيبان لي الحجم هنا اخوتي بالمليلتر، هو قال لي انا الحجم بغيتو باللتر، يعني غادي نضربها فاش في 10 اس ناقص 3. غنديروا 10 اس ناقص 3 اخوتي فوا دي سا لا بويسونس موان 5. غتبقى لي اخوتي في التوتال ديالها 10 اس ناقص 3 دي سا لا بويسونس موان 3. وهنايا اخوتي كما كيبان لي هذا الفوقاني هذا هنا عندي بالمول، يعني غتبقى لي هنا المول لانني حولته قبيله المول. وهذا الحجم هذا اللي عندنا باش عندي باللتر، يعني مول لتر موان 1 فوا السكوند موان 1. هكا يا اخوتي كون ضمنت النقطه ديالي. كما كيبان لكم 0.75 كانت كادو عندك في الامتحان ديالك. راه تنقولها لك وتنعاودها، دخلتي الامتحان الوطني لقيتي لا فيتاس لا رياكسيون قول راه عطاونا كادو في الامتحان الوطني. 3 النقاط كما كيبان لك في هاد راباج 2019 عطاتهم كادو، هاد 3 نقاط كلها كادو. انا قلت نخليها اخوتي حتى الاخر د لا فيديو عاد ندوي على واحد الملاحظه الفقره الثانيه في الدرس ديالنا اللي هي التي ان دومي. شنو هو التي ان دومي؟ بكل بساطه تي ان دومي هي المده اللي كيوصل ليا فيها التقدم نصف ديال القيمه ديالو النهائيه. نوضح لك بالمثال، الا عندك مثلا واحد الشكل كيمثل ليا مثلا اكس بدلاله الزمن، فهاد الشكل هذا نقدر نجبد منه انا التي ان دومي شحال كتساوي بالضبط. بكل بساطه كنمشي اخوتي القيمه القصوى كنقسمها على 2 وكندير الى هاد القيمه القصوى اخوتي يبقى عاقل عليها كم اضافه انها هي اكس ماكس ديال التمرين ديالك. كنقسموها اخوتي على 2 يعني هنا اكس ماكس على 2 كنديروا لها الاسقاط على المنحنى وهذا هو التي ان دومي. اذا كنمشي للقيمه القصوى في الشكل ديالنا اللي هي اكس ماكس كنقسمها على 2 وكندير الاسقاط على المنحنى ديالنا. دابا هنا في الاخر غنزيدك 2 معلومات ونقول لكم اخوتي سالا لا فيديو. في ذاك الشكل او في ذاك المنحنى اللي كيعطيكم في الامتحان ولا في الفرض تقدر تجبد منه 2 ديال المعلومات. المعلومه الاولى هي اكس ماكس، هذه القيمه اللي كتخرج لك هنا هي اكس ماكس، وملي كتقسم ديك اكس ماكس على 2 كدير الاسقاط كتلقى تي ان دومي. هنا اخوتي نعاودو نجيبو الامتحان ديالنا. كيبان لك في الامتحان ديالنا ان اكس ماكس كتساوي 2.8 واللي كنا نيت لقينا نيت في التمرين غنقسمو 2.8 على 2 غتجينا 1.4 تقريبا. هنا 1 هنا 2 بيناتهم شحال كاينه؟ كاينه 1.5. غنهبطو تحت من 1.5 بجوج تدريجات باش نلقاو 1.4 نديرو لها الاسقاط على المنحنى. كتبان لي تما كاينه تي ان دومي كتساوي تقريبا 70 سكوند. اذا السؤال الاخراني ديالنا اكس ماكس اخوتي كما قلنا تما كاينه في الشكل ديالنا فهي كتساوي 2.8 قسمها على 2 تجينا 1.4 ميليمول. ملي غنديروا الاسقاط ديالنا غتجينا تي ان دومي كتساوي 70 سكوند. مبروك عليك الامتحان ديالك كامل. كتبان لك 3 ديال النقاط كانت كادو. هنا فقط كملاحظه اخوتي بالنسبه لهذا الاكس ماكس هذا راه كاين ما قلت لك راه ممكن تجبدو من الشكل ممكن تجبدو من الطابلو ديال لافونسمون ديالك على حساب لي دوني ديالك. وكتبان هذيك اكس ماكس اللي كتخرجت لينا قبيله اللي كانت اخوتي 2.8 راه هي النيت هي اكس ماكس اللي كانت عندنا نيت في الشكل ديالنا اللي هي نيت 2.8. درس ديال لا فيتاس لا رياكسيون كادو في الامتحان الوطني. اين فوا تدخل الوطني تلقى عندك لا فيتاس لا رياكسيون عارف بانك ضمنتي 3 ديال النقاط في الامتحان ديالك. ولكن اخوتي كناكد لكم في هذا لا فيديو كامل وانا كنعاودها لكم على لا فيديو اللي كاين في لا ديسكريبسيون اللي درنا فيه رابيل ديال بروميير باكالوريا كامل. راه لاحظتي تقريبا الوطني كامل كاع دوك لي زانفورماسيون كاملين جبدناهم غير من داك الرابيل ديال بروميير باكالوريا. 2 ديال الاسئله اللي جبدناهم هذا العام هذا 2 ديال الاسئله اللي تعلمنا هذا العام هذا. 3 الاسئله كانوا فقط ديال اولى باكالوريا، يعني كتلميذ اولى باكالوريا كان قادر يجبد 3 النقاط هذه السنه هذه. فقط 2 ديال الاسئله كيفاش تجبد لا فيتاس لا رياكسيون وكيفاش تجبد تي ان دومي. وانت الهدف ديالك في هذا الدرس كامل راه في العنوان تعلم تحسب لا فيتاس بوليميك دو لا رياكسيون وكيفاش تجبد تي ان دومي. وها انت ضمنتي الدرس ديالك. غادي نزيدو اخوتي لابارتي الثانيه نخدموا فيها التمارين صعاب نخدموا فيها الحالات الخاصه ديال الدرس. هناك بعض الحالات خصك توجد لهم ضروري قبل الفرض قبل الامتحان الوطني فاش يكون عندك هنا كميه الماده ايوا التعويض بالاكس يكون عاطينا التركيز ولا الموصليه ولا الضغط ولا الحجم ديال واحد الغاز نخدموا فيها التمارين الصعاب ديال الدرس. بيان سور اخوتي كما وعدتكم يكون واحد لا فيديو خاص فقط بالفرض نصحوا فيه واحد الفرض
فرد شامل داخل فيه الموجات وداخل فيه لا فيتاس لا رياكسيون. يعني كما اتفقنا اخوتي الفرد الاولاني ديال الدوره الاولى كدوزو فيه كاملين لا فيتاس لا رياكسيون مع الدرس ديال الموجات، ولكن انا كنوجدوا اخوتي كما قلنا الامتحان الوطني. الامتحان الوطني 50% ديال البكالوريا، الا ما قلنا البكالوريا كامله 50% نص ديال المعركه. على اي درس تفهموا كما تيبان لك اخوتي التطبيق في الامتحانات الوطنيه ضروري تعاود هذا الامتحان الوطني مره اخرى. راه ما تنقولش لك ضرب على الفرد، ما تضربش على 25%، ضرب على 50% ديال البكالوريا. المراقبه والجهوي مهمين، ولكن راه باقا لي نص المعركه اللي هي الوطني. الا ما فهمتش شي درس ندير التطبيق في الامتحانات الوطنيه. هنا اخوتي كتجي خدمتكم. علاش ما تعاودش هذا الوطني مره اخرى؟ راه ديما تنقولها لكم اي تمرين فهمتو نحاول نعاودو مره اخرى لراسي. كتلقاو الوطني في لا ديسكريبسيون نحاول نتيليشارجي ونعاود الوطني لراسي. شوف راسي اخوتي واش غنحفظ شي سؤال ولا ما غنحفظ شي سؤال. راه ديما تنقولها لكم، راه سميتو مجتهد ماشي ذكي، كيضرب تمارين تيعاود امثله بزاف، تيخدم تمارين مختلفين. راه تنقول لكم من السيزيام ريبيتيشن از مادر اوف سكيل. التكرار راه ام اي مهاره. راه اي واحد كيتقن شي ماده اولا كيتقن شي حاجه راه كتجي فقط بالمعاوده، كيعاود امثله بزاف، تيخدم تمارين مختلفين. وفي اخر فيديو قلتها لكم راه الكيمياء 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 راه هو اللي تنأكد لك عليه بزاف. النقطه ديالو 8 كادو بالنسبه لك، الدروس ديالو ساهلين وبساط. وراه العام دغيا غادي يطير، دغيا غادي تلقى راسك غدا عندك الامتحان الوطني. وراه ديما تنقولها لكم، شحال ما كان باقي بينك وبين الامتحان الوطني، سو باقا لك شهرين، شهر، سيمانه، ما مشى عليك الحال. حتى نهار تكون جالس قبل هذا الامتحان ديك الساعه نقول لك بارك عليك لي بريبار، دير عينك على ديك المدرسه ولا ديك الخدمه اللي باغا انت من ورا البكالوريا ديالك، وبدا لاطاك ديالك من بدايه السنه وما تحبس حتى لاخر نهار في الامتحان الوطني. الله يسر لكم يا ربي ولا يوفقكم في الدراسه ديالكم، تفرحوا والديكم. ديك النقطه اللي نتوما كتحلموا بها. فهموا الانتقادات ديالكم، الافكار ديالكم، التساؤلات ديالكم. لين الانستغرام ديالي اخوتي غتلقاو تحت في لا ديسكريبسيون. الا عندك اي سؤال تقدر تواصل معايا تما كاينه، راه غادي كنجاوبك عليه. وراه ملي يقرب اخوتي الامتحان الوطني نحاول نخدم معكم تما كاينه بزاف ديال الامتحانات الوطنيه، نحاولوا نضبطوا فيهم الدروس ديالنا كاملين. غنديروا بزاف ديال لي لايف ان شاء الله في الانستغرام، راه قدها وغتجيب ان شاء الله اعلى نقطه. وما كاين غير القتال. وديما تنقولها لكم، الا كتحلم شي حاجه من صغرك ومآمن بها ما تخليهاش حلم، ردها حقيقه. كان معكم دريس دوت كوم. ما تنساش خليك ايجابي، خليك مقاتل على الحلم ديالك. بون كوراج اتوس.